انتي وصلتي للضوء اللي بنهاية النفق، لو هو اصلا ماكو يعني لا ضوء ولا نفق، هي مجرد انه احنا خلقنا هذا النفق؟ شوفي، احنا اذا نريد نترجمه كعلم نفس، احنا نعتبر الضوء هو القيم، قيمنا، لان هي ثوابت. اني اريد اوصل لقيمة معينة، احقق قيمة معينة، فانه اني عندي فالضوء، اني لازم اوصل لهذا الضوء عن طريق شنو؟ عن طريق الممر اللي هو عبارة عن اهداف ومطبات الحياة. هذه ممر الحياة اللي هو هذا نفسه. بس يا ترى هذا الممر إله نهاية أو ما إله نهاية؟ الأمل لازم موجود، فأني أشوف الضوء موجود بنهاية الممر، فأني أمشي بهذا الاتجاه. أنا ليش مثلته بالقيم؟ القيم هاي ثوابت بداخلنا. كل إنسان حاليا عبر 25 أو 28، دخل لل30، هذا الشخص المفروض عنده قيم ثابتة. مثلا اليوم أنا عندي قيمة العمل هي العليا، فإنه أنا أعتبر هذا الضوء اللي أريد أوصل له. بس القيمة بنفس الوقت هي حالها حال الاتجاه.